احكي لنا شو شفت. شو شفت؟ والله شفت العجائب. okay شوف، خذ الكروت بايدك، خربطهم شلون بدك، خربطهم. okay. لا افضل. لا ايوه، شوف انا شو حاعمل. هلا رح اعمل هيك الكروت fan، اسمها هيك مروحه، وراح اخذ الجوكر احركه هيك. ما شاء الله. okay، باي مكان بدك اياه بتقول لي وقف. فكمثال اذا قلت لي وقف هون، بتحفظ الكارت يلي بعده. okay، مثلا 10 10، لا لا خليه هيك 10 ديناري. إيه، بس ما شفتها. بدي اياك، ما بدي اياك، بس ما بدي اياك تحفظ 10 دينار، بس انه كمثال، هذا المثال. okay، راح اعمل هيك الكروت، بتقول لي واقف باي مكان بدك اياه. هون. okay هون، شوف الكارت اللي هو على طرفك وعلى، خليني اشوف، لا تقوله، شوفه. اه طبعا، okay. خلي افرجي الكاميرا كمان. حفظت اللي على الطرف يعني. okay، لا لا، على طرفك. okay. okay، راح شيل الجوكر حطه على الزي، خذ الكروت من ايدي، شوف ايدي فاضي. okay، بدي اياك تعمل هيك على الكروت. هالبساطة اختفى كرتك. طبعا ما لنا بالحكي، قلب الكروت، شو كان كرتك؟ شب شب. دينار دينار. ديناري. طيب okay، دور دور على كرتك، كرت كرتك، دور عليه. انت ورينا الكاميرا، شوف خلي الكاميرا تطلع معنا كمان. عاد تلاقيه خلص، صارت قلة ثانية. يعني شوف. والله بلا. شب الدينار. لا كان شب دينار. كرتك مثل ما طلع اختفى. نعم وينه؟ ايه. وانا ما قربت، شوف علبة الكروت موجودة قدامنا وانا ما دقرتها. إيه. حط الكروت من ايدك، افتح علبة الكروت، شوف شو بقلبها. لا اله الا الله، لا اله الا الله. Oh my God. احكي لنا شو شفت. شو شفت؟ والله شفت العجائب. والله يسألك سؤال، في طلع لسناني؟